عندنا موارد كتيرة ما بقتش تدخل البنوك، وجزء كبير من تحويلات المصريين في الخارج بقى بيتحول بطريقة غير مشروعة، واللي بيدخل لنا دلوقتي أموال قناة السويس وعائدات السياحة. تصريحات مهمة لمحمد الأتربي رئيس بنك مصر قالها إبريل الماضي لما اتكلم عن أزمة الدولار في مصر. فهل طرح شهادات ادخار جديدة بالدولار وبفايدة عالية هيبقى الحل لسحب الدولار من السوق الموازية؟ مع استمرار السوق الموازية في مصر وارتفاع سعر الدولار خارج البنك ل 39 جنيه حسب موقع مصراوي، كل فترة والتانية بتظهر اقتراحات لطرح البنوك شهادات جديدة بالدولار ولكن بفايدة مرتفعة. فهل ده ممكن يحصل؟ ماجد فهمي الخبير المصرفي شايف إن زيادة الفايدة على شهادات الادخار بالدولار مش هيكون له تأثير كويس على السوق، بل بالعكس تماماً، ده ممكن يزود حالة الطلب على الدولار بالسوق السوداء. السبب في كده اتجاه عدد كبير جداً من العملاء لشراء الدولار من السوق الموازية علشان يربطوا بيها شهادات الادخار بالدولار ويستفيدوا من العائد اللي بتقدمها في حالة طرحها في البنوك وموافقتها على تحصيل الدولار من العملاء من غير السؤال عن مصدرها. طبعا ده لو حصل هيزود الطلب على الدولار في السوق السوداء وهيزود الفجوة بين سعره داخل وخارج البنك. بس هنا في نقطة مهمة لازم تاخد بالك منها، لو الشهادات الدولارية هتبقى مخصصة بس للمصريين في الخارج ده هيكون حل أفضل، لأنه هيشجعهم على تحويل فلوسهم للبنوك بدلاً من السوق الموازية، ولو ده اتنفذ هتزيد الحصيلة الدولارية في القطاع المصرفي وتقدر مصر تسدد التزاماتها الخارجية وكمان توفر الدولار اللازم للاستيراد. أما بقى الخبير المصرفي محمد عبد العال فاستبعد إصدار البنوك لأي أوعية ادخارية دولارية جديدة سواء للمصريين بالداخل أو للعاملين بالخارج، إلا في حالة واحدة بس، رفع الفيدرالي الأمريكي لسعر الفايدة خلال يونيو الجاي بقيمة 25 نقطة أساس علشان يبقى سعر الفايدة في أمريكا ما بين 5 ل 5.25%. بص بقى على البنوك في مصر، هتلاقي إن معدل الفايدة على الشهادات الادخارية بالدولار يتراوح ما بين 5 ل 5.30%، وده معدل مقبول لو تقارن بمعدلات الفايدة على السندات الأمريكية. ودلوقتي من أهم الشهادات الدولارية شهادة الثبات في بنك مصر بمدتين، الأولى 3 سنين والتانية 5 سنين، بيصل العائد عليها ل 5.30% سنوياً، وده حسب مدة الشهادة ودورية صرف العائد، شهري ولا ربع سنوي ولا نصف سنوي ولا سنوي. وتقدر تشتري الشهادة بمبلغ يبدأ من $100 بس لازم يكون عندك حساب بالدولار في البنك. في الوقت نفسه البنك الأهلي بيقدم الشهادة الذهبية الجديدة لمدة 3 سنين، سعر العائد بين 5.30% سنوياً، 5.25% نصف سنوي، 5.20% ربع سنوي، و5.15% شهرياً، والحد الأدنى لشرائها من أول $500 أمريكي أو مضاعفتها.